راكم كامل بخير وعلى خير جماعه الانستغرام جماعه اليوتيوب جماعه كامل ما متبعينيش غتكونوا كامل بخير وعلى خير. راني جات لكم بنوفيل فيديو يوتيوب. دونك هاد لو لوك اللي درتو اليوم عجبني بزاف وشفتو با مال دو فوا في لي فوتو. سي ان لوك فريمون سامبل اي فاسيل و بيان سور اليغون بزاف بزاف بزاف. دونك اقعدوا معايا في لا فيديو باش نوري لكم لي زيتاب ايتاب باغ ايتاب كيفاش ديروا هاد الماكياج ولا هاد لو لوك هاد الميك اب اللي درتو اليوم. ان توكا نو راتي ريان. دونك راح نبدا بيان سور بالفون دو تان. بيان سور قلت لكم دائما نحكم الجواز تاعي نخرج شويه برك بالماورد. ما يهمش شنو هو الماورد. اليوم قررت باش نخلط الفون دو تان تاع مارك جايكوبس والفون دو تان تاع تو فيست بون ذس واي. هذايا بورسلان وهدايا 34 بيج ميديوم. دونك نخلطهم ونديرهم في وجهي. نروحوا للكونسيلر. نستعمل كيما على بالكم تات. دونك ندير شويه من هاد لا كولور و بيان سور نزيد نخلط لها هذه لا سيتي لا كولور لايت نيترال. دوكا نزيد نخلط لها لا كولور لايت نديرها جوست هكا باش كي نخلطهم يعطوني كولور شابه. الطوبه تاعي ونطبطب. راح ندير لي سورسيل ديالي. بيكون سور على بالكم لما تبعيني في الانستغرام بيسور لما مش تبعيني روحوا تبعيني في الانستغرام. هذا سي تاع السيفورا اللي عنده المشطه تاعو اون بلاستيك باسكو كاين يخرجوا جدد المشطه تاعهم ماشي اون بلاستيك. المشطه تاعهم مشطه كيما لا بروس تاع الاخر تاع الماسكارا. دونك جوست نجي نديرو لا بودر. دونك ما بودر بريفيري سي تاع كات فاندي. هذه فيها شويه تبري شويه ماشي بزاف مي الي توب صراحه لي مانيفيك. سي قلت لكم سي ما ميور. دونك ما فيهاش دي كولور فيها جوست اون سول كولور وزعما هي راهي ترانسبارونت مي صراحه انا نحسها هي صح لي ترانسبارونت مي نحسها ترجع شويه للاخر بيض. دونك جوست ندير شويه في البوشون وندير بيوتي بلندر تاعي اللي يكون هكا مبلاطي منه. دونك نروح جوست ندير هكا على عينيا نيسي ندير لهنا ندير هكا ومن بعد نولي جو تابوت un peu partout. وبيان سور جبهة التحرير الوطني ما نساوهاش. راح نحكم ان بانسو ونسيي ندير جوست هكا. شي يقول لك نسا ترو كومبليكي باسكو ندوز عظيم نديرو في وجهنا. نحكم بانسو صغيور بعدير صغيور بزاف ندير فيه شويه لا بودر شويه ماشي بزاف. ندير شويه هنا في عينيا هكايا وندير شويه في حواجبي باش يكون عندهم ان افي مات. ما تنتبهوش بزاف لشعري باسكو تنجف دوشت انا توجور كي ندوش شعري يقعد هكا تنجف يبان انديري طبق عليه حاجه. المهم دوكاتيك راح نروح للكونتور تاع الوجه وتاع النيف. بيان سور راح نحكم البرونزر تاع فينتي بيوتي. انا عندي لا كولور باجان غيال اي دون نو. المهم نحكم هاد لو بانسو تاع الكونتور تاع فان تيتانيك وراه موسخ شويه مي صافا. ندير شوفوا لا كولور كيفاش عامله. ندير جوست
هكايا ونسي بيان سور نكونتوري وجهي بهذه الطريقه. وبيان سور نسيت انك نمشي شويه هنا داكوردو باش يجي تاني الكونتور شباب. اون فات الناس اللي ما يعرفوش يديروا كامل كونتور وحابسين كيما لاله مولاتكم، هاد لو بانسو بزاف مليح يسهل لكم. انا شوفوا طرطقتو منك نخبط فيها دائما. المهم يسهل لكم، شوفوا كيفاش عامل لا فورم تاعو، يسهلكم باش ديروا كونتور ويجيكم شباب فاسيلمون. دونك انا وليت توجور كي ما يكونش عندي الوقت ونحب نكمل بالخف ندير جوست بهذا البانسو ها فوالا، باسكو كي تحطوه يتحط ديريكتومون هكا ولا هكا، يتحط ديريكتومون على حناكم وتقعدوا تمشيو برك وتجيو. باسكو صراحه سييت بدوطخ بانسو نمشي ونجي ونروح ونجي مي يخليوا لي بلاك بانسوات واحد اخرين صراحه. دونك يفو ميو ايفيتي. دوكا تيك نحكم بانسو واحد اخر اللي يجي بهذا الشكل هذا تاع سيفور. ما عنديش لي بانسو زعما بروفيسيونيل ولا بون. دوكا تيك هو ما فيهش لا كولور، ندير فيها شويه ان بيتي بو. شوفوا شحال عمرتو. نمشي سينا نفضو هكايا ونقعد ندور. لازم الكونتور تاع الوجه تاعكم يكون واحده اخرى اللي ان بو كلير، وندير بها نعاود نحكم البانسو هذا تاع الاول نعاود ندير بها شويه برك فوق الكونتور تاعي. باسكو شفتوا هذا اللوك الي بازي جوست بالكونتور صغيور رقيق بهذا الشكل. شوفوا كيفاش عامل رقيق بلاطي. ونحكم الكونتور تاعي هذاك ماشي الفونسي الكلير. نحكم بانسو واحد اخر تاع اي شادوز اوكي، ومن بعد ندير جوست هكا ليجيرمون ونروح في عيني ونبدا منين يبدا الحاجب. شوفي نبدا منين يبدا الحاجب ونروح حتى لهنا. اسكو فو فايي ونا معناها باش كي تشوفوا يكون عندكم هذاك مينوش على غراف. نروح ندير العين ثانيه ونرجع. دونك دوكا ديك راح نحكم لا باليت تاع طاخت، ولا تحكموا اي باليت عندكم في الدار فيها هاد لا كولور ماشي بزاف بيضاء، فيها هاد لا كولور. هاد لا كولور ما راهيش باج وما راهيش بيضاء. دونك هاد لا كولور لازم تكون ابوبري كيما لا كولور تاع اللي راهي تحت عينيا. دونك درت هنا شويه خبطته بيان سور ونروح جوست ليجيرمون درتها مع بيج درتها صافا. دونك صافا دونت وري دونت كراي. دونك فوالا كملت درت الكونتور تاع وجهي وتاع عينيا وبيان سور تاع نيفي، ودرت لا كولور كلير باش تعطي انيفي تاع المعزه والله انيفي تاع المعزه. ندير ان كريون تاع مارك جاكوبس فيه فوالا سي كوكوا نو امبوسيبل تشوفوا. دونك جوست طلع شويه المرايه تاعي جوست ندير ليجيرمون. بيان سور اللي عندهم ايلاينر ليكيد مارون تقدروا ديروها كبيره صغيره كما تحبوا. الايلاينر تاعي قلت لكم سي تاع مارون
دوكاتيك جو في باسي ليتاب دوزيام اللي هو ماسكارا. بيسك انا دوكاتيك راح ندير لاشوز، دونك راح ندير جوست هاد الماسكارا تاع تارت. بون هاد الفيديو سي با سبونسوريزي، ما عنديش علاقه مع كامل هاد لي مارك، مي جوست باش نوري لكم باسكو هذا سي ان ماسكارا ليجر بزاف. نحب توجور ندير قبل ما ندير لي فوسيل، دونك كي نحب حاجه خفيفه بزاف ندير هدايا تاع تارت. Mais quand même, il est bien, mais chic, il m'a l'essence. Essence, il est le meilleur. Donc voilà, نروح نلصق اللاشز ونرجع لكم. بون دوكاتيك بون بس تجيلي باسكو فريمون بدا البرد يطيح. بلاصيت شفرتيه كما كنتو تشوفوا، درت شفرتين تاع سيفورا صراحه ستارتر كيت. المهم هاد لو كيت فيه زوج 3 شفارتين، وحده باش تسيوها زعما قبل ما تسيوها، سكو جو تروف بيان باسكو حطوا لكم زعما حاجات باش تسيوهم، وفيهم زوج لصقات. وبيان سور شريتهم انا جوست على جال هديه تاع شفارتين، دونك تبلاصيو فاسيلمون لي سيل تاعكم. مي سينو عجبوني صراحه، مي با فريمون مارك جاكوبس. هذا جو كرو كو سيتي خلاص منه 508 نايت ايفر نهار ستاف جاي هكا. هو فيه دو كولور مخلطين، ما ديروش على تفارتيه باسكو راهم فريمون لا كاتاستروف. لا خاطرش نحيت لي نحيت الجان. ان توكا راح نحكم بانسو جوست ندير هكا ليجيرمون، نحبش ندير بزاف البلاش. وبيان سور نروح ندير ميم هنا الفوقه باش يعطيني يعني فيه شباب. دوكاتيك راح نروح ندير الهايلايتر. راح ندير هايلايتر تاع تك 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 تاع بكا. ان فيت لي هايلايتر تاع بكا سي لي ميور. هدايا سي باب اسمو لا كولور تاعو جايه هكا. واو ان فيت مازال استعملتوش، مازالو جديد. انطلسو هذا تاني تاع فانتي بيوتي. البنسو تاع هايلايتر جاي يشبه البنسو تاع الكونتورينغ، مي هو سبيسيالمون الهايلايتر حتى هو يلي او ماي جاد مانيفايك. من ديما نقول ندير شويه تاني يكفيني في الوسط، وهنا شويه او ماي جاد ندير شويه هنا سي نمسح هذا باسكو هكا. Wow, look at this glow. Oh my god, I'm a poopy. I'm a Barbie girl. جاي نهبل. Don't ask me why. كونتور تاع ليبن 17 تاع سيفورا جو كرو هذا. وي بون لازم برا يسامحوني. هو اصلا قاعد فيه غير كيكون صغيور. هاد الفيديو جو سي با شحال راح يكون فيها من مينوت، راني نفيلمي فيها. جو نو سي با كيفاش راح يبان وجهي من بعد، باسكو الصراحه لا بروميير فوا راح درت بلوتو قريبا نكملو هاد لو لوك، و ما صورتوش ديجا، ما شفتش روحي كيفاش راني. الله يستر. وبيان سور اللي ما عندهم شوارب يقدروا يزيدوا شويه في شواربهم. انا توجور نحب نزيد، سامحوني غير نطلع في الخنونه، راني وقيلا راح نمرض. انا توجور نحب نزيد لهم شويه في الفوليوم هنا من القدام باش يبانوا بولبوز. شو بالك تشوفوا، شو ما كنتش تشوفوا ميلو. هيك انا مانيش نشوف. شو شفت واش دير شكت كسار. شواربي راهم كايند اوف ناشفين، ما باليش علاش. وراه البوشون يا سيدي، البوشون وينه؟ وراح يخ عليا حوجيانه. بون سي با امبورطون البوشون وراه. دوك بعتيك نلقاه باسكو مانيش جو كابط غير هنايا. دوكاتي كملت درت الكونتور تاع شواربي. دوكاتي راح نجوز ندير الليب ليكويد ولا كيما تقولوا نتوما ليفغ. راح نخلط بين زوج، الاول لقيته والدوزيام الله اعلم وراه. ونمشي نشوف مليح. طب الهديه
بسم الله الرحمن ها كنت تقرا القران توجور تلقاو الحاجه. دونك راح نخلط بين سيفورا 33 نيميرو وراح نخمط تاع هدى بيوتي ترند ستار. دونك جوست ندير هدى هكا في لي كوتي باسكو لي ان بو فونسي ترند ستار. ونزيد له هذا تاع الموتة توجور نقول له نسميه تاع الموتة. نزيد هذا تاع الموتة ودوكاتيك نحكم بنسو. انا توجور هادو تاع الحواجب ندير بهم ديما توجور الغوج على ليفغ ونخلط. نخلطو شويه شانا خاسرين. نهضر بزاف وانا نهضر بزاف نهضر الحمد لله عطيت لي من عند ربي نهضر. راك انسه سادتي ونحيو جد باباه كومبليتمون. واش رايكم؟ oui, je crois que ça suffit. Ben voilà. Houhou. هذا ما كان خلاص لوك. دوك نوري لكم كيما دوك لي بلاغوز نسقم شويه روحي ونوليكم ندير لكم هكا بلا ميوزيك. اوكي دونك فوالا لحقنا لا فين تاع لا فيديو. جيسبر من كل اعماق قلبي الفيديو عجبتكم وعجبكم هذا لوك بيان سور. وبيان سور جيسبر من كل اعماق قلبي تانيك ان نتوما راح تقدروا ديروه باسكو هو لي فريمون فاسيل. وما تنساوش اللي دير هذا لوك طاغيني في الانستغرام باش نبارطاجي حتى انا لا فوتو تاعها ولا ستوري تاعها ولا اللي هو المهم كي ديروا هذا لوك ما تنساوش طاغيوني. و حاجه واحده اخرى تاني كي تشوفوا كاش لوك ولا ميك اب اللي حبيتو ديروه تحتكم وحدكم في الدار ما تسحقوش حفافه وجاكم شويه ديفيسيل ولا شفتوه في اليوتيوب وما عرفتوش نيزيتي با تقولوا لي جو في اسيي نبسطوا ابسط الابساط المبسطه باش نجيب ندير لكم هذاك لوك وتقدروا ديروه تاني وحدكم في الدار. حبيت نقول لكم نحبكم بزاف وان شاء الله لا بروشين فيديو زيد نشوف ندير لكم لوك واحد اخر سواء اللوك اللي تحبوه نتوما ولا انا نخير اللوك ونحطه. دونك نقول لكم تهلاو في روحكم. بيزو لاف يو.